السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محبي الأثاث أينما كنتم، أثاث ثقة يحييكم. أنا متواجد دائما بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية بازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة، ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا محبي les chambres à coucher في اللون الابيض، في اللون الابيض خوتنا جبنا لكم la Gazelle numéro 3. la Gazelle 3 خوتنا راهي toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقة، مصبوغة كامل باللون الابيض، مصنوعة كامل en bois rouge، الخشب الاحمر، حاجة très bien solide، حاجة ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. شوفوا le lit تاعها شحال شباب، les tables de nuit، même هاد ال banquette خوتنا، هاد ال banquette اللي خرجت بزاف متناسقه مع le lit. كذلك la coiffeuse خوتنا اللي جاية style bureau. نعاود نولوا la garde-robe خوتنا اللي مصنوعة كامل en bois rouge، خدمة ما شاء الله فيها des miroirs بزاف شابين خوتنا، راهي مرفوده على الارض. نخليكم مع هذه الصور الجميلة ونعاود نولوا فيما بعد. خوتي العزاز لازم تعرفوا انه la chambre la Gazelle 3 مصنوعة كامل en bois rouge، معناتها مصنوعة بالخشب الاحمر، حاجة très bien solide. فيها 3 portes glissantes، ثلاث ابواب منزلقه، الراية تاعهم télescopique، ouverture facile. كيما راكم تشوفوا الشكل تاعها بزاف شباب، راهي مرفوده على الارض بواحد 3 ولا 4 ولا 5 سنتيمتر على الارض. الشكل تاعها بزاف مميز، خدمة ما شاء الله يعني تحفة. كذلك la finition تاعها bien finie، خدمة ولا اروع. يعني اثاث ثقة عودتكم دائما بالجمال، عودتكم دائما بالسلع الممتازة والسلع ذات جوده عالية وعاليه جدا. كما قلت لكم خوتنا راهي مرفوده بما فيه الكفاية، تساعد هذوك النساء اللي حبوا يسيقوا تحت la chambre تاعهم. كذلك الشكل تاعها بزاف شباب، عندها هيكل خاص خوتنا، هيكل اللي عطى لها charme وعطى لها جوده ونظره رائعة خوتنا. même le lit تاعها راه بزاف كبير، وشوفوا la coiffeuse تاعها اللي راهي جاية style bureau، خدمة ما شاء الله. كما كنا نقولوا خوتنا الغرفة مصنوعة كامل en bois rouge. شوفوا ال montant تاعها شحال عريض هنا خوتنا، خدمة ما شاء الله، خدمة ولا اروع خوتنا، خدمة قوة. même تحت راهي مرفوده خوتنا بواحد 5 ولا 6 سنتيمتر، يعني تساعد هذوك النساء اللي يحبوا يسيقوا تحت la chambre تاعهم. ندخلوا ولا قبل ما ندخلوا خوتنا شوفوا هذاك le motif، وشوفوا خوتنا الخدمة هنايا، خدمة ما شاء الله، يعني خدمة الله يبارك. شوفوا ال miroir تاعها هناك كيفاش مقسومة، يعني خدمة قوة قوة قوة. même هنا خوتنا شوفوا، même هنا خوتنا راهي مخدومة بطريقة جميلة وجميلة جدا، حاجة الله يبارك خوتنا. ندخلوا لداخل خوتنا، الغرفة راهي مصبوغه من الداخل ومن برا. عندكم quatre étagères خوتنا plus le bas 5 étagères، يعني خمسة دفات ترفد خير وبركة. راهي بالالومنيوم هنا، راهي بالالومنيوم هنا خوتنا، خدمة bien finie soit من الداخل ومن برا. نزيدو خوتنا نتقدموا للباب الوسطى، نروح نشوفوا الباب الوسطى خوتنا. عندكم من الفوقه هاي مغايرة خوتنا، من الفوقه راهي فيها espace pour la tringle هنا خوتنا، وعندكم étagère و un tiroir برايه télescopique خوتنا، tiroir برايه télescopique، السمك تاعو بزاف عريض كما راكم تشوفوا خوتنا، خدمة ما شاء الله. نزيدو ننتقلوا للباب اليسرى. الباب اليسرى تقريبا كيما الباب اليمنى، عندكم quatre étagères plus le bas 5 étagères، نقية من الداخل ومن برا، خدمة ما شاء الله. هذا فيما يخص la garde-robe. الان ننتقلوا le lit تاعها. le lit تاعها راهو جاي standard 1 متر 90 على 1 متر 60، خدمة ما شاء الله، يعني راهو كامل capitonné. شوفوا خوتنا راهو كامل capitonné بال capitonnage anti-tache، اي tache غير ب lingette وتتنحى، خدمة ما شاء الله خوتنا. كذلك عندكم هذا ال banquette اللي مصنوعة بطريقة جميلة وجميلة جدا. شوفوا خوتنا كيفاش مخدومة هنايا ب des pieds gazelle، خدمة ما شاء الله، يعني راهو standard 1 متر 90 على متر 60. ونزيدو ننتقلوا la table de nuit. La table de nuit عندكم قاعدة زجاجيه و un tiroir برايه télescopique ouverture facile خوتنا، السمك تاعو بزاف شباب، كذلك هو راهو ب des pieds gazelle. نزيدو ننتقلوا خوتنا la coiffeuse. La coiffeuse تاعها راهي جاية بطريقة جميلة وجميلة جدا، راهي مصنوعة style bureau كما راكم تشوفوا، فيها quatre tiroirs، خدمة. ما شاء الله. وهذا ال cinquième خوتنا فيها 5 tiroirs، يعني 4 tiroirs normal، un tiroir secret كيما راكم تشوفوا، مراية télescopique، ouverture facile، خدمة ما شاء الله. راهي des pieds gazelle هنا خوتنا، وعندكم قاعدة زجاجيه في ال noir، وعندكم l'encadrement تاع المرآة راهو كامل en bois rouge، تقسيم تاعو بزاف شباب، حاجة ما شاء الله. خوتنا السعر تاع هذه الغرفة راهي دير شحال خوتنا؟ شحال؟ 16 مليون 800، 16 مليون و800، بالنقل والتركيب مجانا عبر كامل التراب الوطني. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، ما عليه غير يتصل بينا الارقام اللي راهي ظاهره في الاطار الاحمر. وما بقى لنا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، دمتم اوفياء لمحلكم ولقناتكم، قناة اثاث ثقه. سلام.